السلام عليكم يا جماعة الخير. Voilà، تفكرت واحد ال morceau. كنا صغار هكذايا، كنا نروحو les campings et tout ça مع جماعتنا. Enfin, c'était super bien l'époque هذيك، والله غير حطها vraiment. تفكرت واحد ال morceau، c'était Let It Be. كان alors y avait واحد بالقيطاره، الاخر بالدربوكه، واحد حاكم زوج حجرات، واحد قصبه يضرب بها، كل واحد واش داير. كنا داير واحد l'orchestre تاع الهول، mais vraiment c'était sympathique, c'était formidable. وهذه la chanson تاع Let It Be درنا لها شغل كاع des paroles هكذايا من عندنا، كل واحد واش يجبد parole وخلطناها ودرناها. قلت لي واش ال problème، ما تفكرتش bien les paroles, donc نشفى غير vraiment un petit couplet هكذايا. قلت allez, je vais le passer sur YouTube, peut-être certains vont y rajouter ولا كش ما خلطوها كاع ونخرجوا فيها حاجه جديده ولا سياسي. Voilà, bon, نجوزو. Allez, c'est parti, allez. Voilà. كي رحنا لل marché تلاقينا بوحد الغاشي، هذا يطبع وهذا يسقي، لا تبكي لا تبكي لا تبكي، أوه لا تبكي، أوه لا تبكي، هذا يطبع وهذا يشتكي l'Algérie. Voilà, c'était juste pour le partage, la belle époque. السلام عليكم.